Bonjour à tout le monde. اليوم غنشوفوا une nouvelle exercice ديال les équations. Alors طلبوا منا résoudre dans R les équations suivantes. Alors عطاونا l'équation 1 2 3 et 4. هاد les équations هادو غنخرجوهم ensemble وباش تشوفوا الطريقه. دونك حاولت نجيب les équations de second degré يعني à une inconnue يعني معادلات من الدرجة الثانية. غنبداو بالمعادلة الأولى 4x زائد 13 x زائد 7 كتساوي صفر. الوغ باش هادي نحسبوها غنحتاجو لدلتا، يعني غنحسبو دلتا كنحسبوها بي أس 2 ناقص 4 أ سي. الوغ قبل من نبدا نخرج غنكتب المعطيات هنايا، يعني غنكتب ا شحال كتساوي، بي شحال كتساوي، سي شحال كتساوي. اذا هي هاد بي هادي، هي هاد 4، بي هي 13، سي هي 7. بي هي 4 13 و 7. الوغ قلنا بي هي 13، اذا هي غندير 13 اس 2 ناقص 4 في هي في 4 سي هي 7. اذا غنخرجها بكالكول ونشوفو شحال غادي تخرج. 13 أس 2 ناقص 4 في 7 غتجينا هي 57. ها هي 57. إذا دلتا كتساوي 57. فهاد الحالة دلتا أكبر، دونك دلتا أكبر من صفر. إذا 57 كبر من صفر، فهاد الحاله ملي كيكون عندنا دلتا كبر من صفر كيكونوا عندنا جوج ديال لي سوليوشن. كيكون عندنا اكس 1 و اكس 2. اكس 1 كتساوي ناقص بي ناقص جذر مربع دلتا على 2 ا، و اكس 2 كتساوي ناقص بي زائد جذر مربع دلتا على 2 ا. اذا غنعوضو. اذا بي هي ناقص 13 ناقص جذر مربع دلتا هي 75 على جوج هي 4 جوج في 4. اكس 2 كتساوي ناقص ب هي ناقص 13 زائد جذر 75 على جوج في 4 هي 8. درت هادي هي 8. اذا الا خرجتوها يلا نخرجها ديريكتومون. ناقص 13 ناقص جذر 75 على 8 غتجينا هي اكس تساوي هاد العدد هذا ناقص 13 زائد 75 على 8. و اكس 2 حتى هي يعني غتخرج هادي ناقص. الوغ سوليسيون هي زائد 75 على 8. اذا هذه هي السوليسيون ديال ليكواسيون الاولى. دابا غندوزو ليكواسيون الثانيه. اذا ليكواسيون الثانيه كتساوي اكس اس 2 ناقص 4 هذه في ضرب في اكس زائد 8 كتساوي صفر. اذا في هذه الحاله هذه مهم غادي نحسبو دلتا. قبل غادي ناخدو ا بي و سي شحال كتساوي. كتساوي 1 ناقص 4 جذر جوج اكس هي ناقص 4 زائد 8. الوغ دلتا كتساوي بي أس 2 ناقص 4 سي. اذا دلتا غنديرو ناقص 4 جذر جوج أس 2 ناقص 4 في 1 في سي هي 4 هي 8. وهي وغادي حتى هي غنخرجوها ونشوفو شحال غادي تخرج لينا. 4 جوج تجينا هي 32 ناقص 32 هي صفر. اذا دلتا كتساوي صفر. اذا هنايا صفر ملي كتكون عندنا دلتا كتساوي صفر فهاد الحاله هذه كيكون سوليسيون كيكون عندها سوليسيون وحده.
إذا السوليسيون هي ناقص ب على دو أ. إذا ناقص ب هي 4 جذر مربع جوج على دو أ هي جوج. إلا اختزلنا حتى هنا كاين جوج تبقى هي جوج جذر مربع جوج. إذا هاد هو السوليسيون. إذا السوليسيون ديال ليكواسيون التالية هي جوج جذر مربع جوج. دابا غندوزو ليكواسيون الثالثة. إذا ليكواسيون الثالثة هي هذه 3 إكس 8. إذا 3 إكس في هاد الحالة هادي شنو غنديرو؟ نفس الطريقة غنخرج أ بي نستخرج أ و بي و سي. أ هي 3 بي هي ناقص 14 سي هي 8. غنحسب دلتا. إذا هنا هي ناقص 14 و ناقص 4 3 في 8. إذا غادي نخرجها بكالكول باش نشوفو الخارج شحال غادي يساوي. هي 162 ناقص 4 في 3 في 8 هي 66 هي 100. إذا في هاد الحالة هادي دلتا أكبر من صفر. إذا غيكون عندنا دو سوليسيون، يعني غيكون عندنا إكس أن هي ناقص ب نقدرو دلتا على دو أ، وغيكون عندنا إكس دو كتساوي ناقص بي زائد جذر مربع دلتا على دو أ. شنو غنديرو؟ غادي يعني غنحطو الأرقام. إذا ناقص بي هي 14 ناقص جذر مربع دلتا هي 100 على دو أ شحال؟ هي 3 في 3 هي 6 و إكس دو تجينا هي 14 زائد جذر مربع 100 جذر مربع 100 10 على دو أ 6. إذا إكس أ 14 نقسم منها 10 هي 4 على 6 و إكس دو غتجينا هي 24 على 6. 24 إلا قسمتها على 6 هذه غتجيني هي 4 وهذه 4. يعني إلا درنا الاختزال تجينا هي على جوج على 3. إذا السوليسيون ديال الثالثة هي جوج على 3 و 4. إذا دابا بقات لينا الآخر إيكواسيون هذه هي 4. الرابعة هي غندير 4 إكس ناقص 28 إكس زائد تساوي 0. إذا نفس الحاجة أ بي سي. هنا أ هي 4 بي هي ناقص 28 سي هي 49. دابا غنديرو دلتا 4 سي. إذا بي ناقص 28 و 6 ناقص 4 في 4 في 49. إذا غنخرجها ناقص 4 في 4 غتجينا هي 0. إذا هي 0 دلتا كتساوي 0. إذا ملي كتكون كتساوي 0 إذا ناقص بي على دو أ هي السوليسيون ديالها. غنعوضو هي 28 على جوج في 4 هي 8. إذا 28 مقسوم على 8 28 مقسوم على 8 هي 7 على جوج. إذا السوليسيون ديال ليكواسيون الرابعة هي 7 على جوج. إذا نتمنى هاد التمرين هذا يفيدكم. تلقاو في الفيديو الجاي.